متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما، الهمزة ديال هاد la vidéo spéciale. جمعت لكم واحد التشكيلة ديال القفيطنات مطرزين ومنبتين بالعقيق على حقهم وطريقهم، بالاخر ما كاين في الكريب، اللي هو كريب ديال الصقلي، بثمن خيالي، تخفيض يعني خرافي جدا، فقط غير ب 220 درهم. عزلي واختاري اي قفطان من هادو اللي كتشاهدي على الشاشه، ما عليك الا تسكريني اللون اللي بغيتي في الموديل اللي عجبك وتبعتيه عبر الواتساب على الرقم اللي كيظهر على الشاشه. les tailles من L حتى ل 3 XL. كنتمنى لكم حظوظ اوفر بانكم تلقاو داكشي اللي بغيتو والموديل اللي عجبكم واللون اللي تشهيتو. ما تنسوش، اذا كان كيعجبكم المحتوى ديالنا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصل.